Bonjour les amis ديالي كنتمنى انكم تكونوا مزيانين et bienvenue sur ma chaîne Anaïs Vloggers. اليوم ان شاء الله عندنا واحد لو غاتو او بوم اي كرامبل ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا لو غاتو او بوم اي لو كرامبل ان شاء الله اللي كيجي زوين، كيجي رائع، كيجي واعر. المهم كنتمنى ان هذا الفيديو يكون ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اول ما تفرجوا في الفيديو ديروا واحد لايك وديروا واحد الكومنتير من اللي يعجبكم الفيديو ان شاء الله. المهم ما نطولش عليكم، نخليكم مع المقادير ومع لا فيديو بالتفاصيل ان شاء الله. بونجور لي زامي ديالي، كنتمنى تكونوا مزيانين. مرحبا بكم في قناه انايس فلوغرز. اليوم ان شاء الله عندنا واحد الوصفه، يعني اون روسيت كما عاودتكم دائما لي روسيت كلاسيك، مي كنزيد فيهم يعني ريفيزيتي ان بتي بو. دونك aujourd'hui عندنا ان غاتو او بوم كرومبلي. دونك هذا الغاتو 4 كار. نورمالمون باش نصحح لكم واحد المعلومه، ان لو غاتو سي با هو الحلوى، يعني الحلوى يعني البسكوي. في المغرب كنقولوا لو غاتو، ولكن لو غاتو هو الكيكه هو المسكوته. اما لو غاتو اللي كنقولوا حنا في المغرب هنا كي فرنسا تيقولوا ليه البسكوي. دونك دابا ان شاء الله غادي نديرو الغاتو اللي هو المسكوته، يعني كيكه بالتفاح. هذا لو غاتو 4 كار هو اون روسيت بازيك كلاسيك. دونك بالنسبه لو غاتو كلاسيك، يعني بالنسبه لو غاتو 4 كار، علاش كيقولوا ليه لو 4 كار؟ يعني كنحتاجو قد البيض، قد السنيده، قد الزيت، وقد السيترون، يعني جو دو بليتو جو دورانج، يعني قد العصير ديال الحامض. ممكن انكم ديروه بدانون نورمالمون كما كنقولوا يعني يوغورت، ممكن انكم تعوضوه بالجو دورانج باسكو هو تيكون شويه خفيف. انا جو بريفير جو دورانج. دونك القياس ديالنا هو 2 بيضات، 2 زوف، 2 زوف بليتو. عندنا هنايا 70 غرام ديال السكر، 70 مليلتر ديال الزيت النباتيه، وعندنا هنايا تقريبا 70 غرام، ولكن 70 مليلتر ديال الجو دورانج، مي انا زدت شويه باسكو تعجبني يكون خفيف. وعندنا هنايا جوج ديال التفاحات مقطعين بهذا الشكل هذا، يعني كوبي بحال هذا الشكل ايفيلي. وعندي هنايا غنحتاج في هذا القياس ديال جوج بيضات 16 غرام ديال لي فيغ شيميك، سا فو دير الخميره الكيماويه جو بونس كيماويه. دونك هاد لي فيغ شيميك فيها الفاني دودون، سا فو دير كو هنا مكتوبه بير دولتشي، سا فو دير الحلويات، وهنا فانيليناتو جو سي با كومون سابيل بالطاليانيه، سا فو دير كو فيها الفاني من الداخل. نتوما تقدروا ديروا فاني طبيعي او فاني اللي كيكون منسم، لكم الاختيار. دونك بالنسبه للفورس، عندي هنا يعني كنقولوا الفورس يعني لا فارين، لا فارين بور لي غاتو. دونك عندي هنايا 250 غرام، ما كاملاش، غادي نزيد ان شاء الله الا خاصني، باسكو على حسب كل طحين والقياس ديالو. دونك هادشي اللي كاين. وعندي هنايا الملح، قرصه الملح ضروري شويه، وكيبقى فاكولتاتيف، انا بالنسبه لي كنستعملها. ندوزو ان شاء الله باش نصاوبو الغاتو 4 كار ديالنا كلاسيك نورمال. Alors, pour la première étape, ضروري la première étape, on a besoin de 2 œufs. يعني تنديرو جوج بيضات. أول حاجة في أي كيكة، أي امرأة كتبغي دير الكيكة طبيعي أنها تبدا بالبيض، تزيدو ليه فيه شوية ديال القرص الملح، ان سيل دو سيل با بلوس. وكذلك تزيدو السكر. أول حاجة ضروري السكر اللي أنايا قلت لكم تقريبا 70 غرام. دونك هاد لوبيراسيون هادي لابد منها، ما ديروا لا زيت لا والو في الاول. ضروري انكم تبداو بالزيت بالسكر، يعني بلو سكر او لي زو، يعني لي زو مع لو سكر ملي تنخلطوهم سا سابيل بلانشير. il faut blanchir les œufs avec ça s'appelle l'opération de blanchir. خاصنا نبلانشيو لي زو مع السكر كما دائما تنقولها لكم. دونك انا غادي نبلانشي لي زو ديالي حتى يندمجوا ليا مزيان مزيان مزيان. المهم après quand j'ai blanchi les œufs, maintenant je vais rajouter l'huile normale, huile de tournesol. غادي نضيف l'huile de tournesol ونخلط شويش. après غنزيد لو جو دورانج. كما قلت لكم دائما اي حاجه ولو بسيطه لابد نعطيوها الوقت. الا ما درناش لي شوز كوم يلفو و لي زيتاب كوم يلفو، ça veut dire que la recette ديالنا ما تجيش زوينه.
ولو كي قلت لكم البيض مطيشه لابد نعطيوه الكانو. جو في راجوتي الكاس ديال جو دورانج، يعني هذاك 80 مليلتر ديال جو دورانج، عصير ليمون. كما شفتوا خففت معايا لا تكستور، ولات خفيفه بزاف. غادي نخلط كوميم، ومن بعد غادي نضيف الطحين شويه بشويه. غادي نحاول نضيف لا فارين ديالي شويه بشويه. ديجا راه مغربله اصلا، هادو تيكون نقي اصلا، مي كوميم نحاولوا نشوفوا لا تكستور اللي بغينا. دونك مازال خفيفه عندي هنايا، مازال خفيفه بزاف. دونك في هاد المده هادي، في هاد المرحله ديال انا ولا بد انا اي وحده كدير بحال هكا جو بونس ضروري كنفضوا الخميره ضروريه باش تهبط لينا، باش يهبط لينا داك البرودوي لتحت. اي ابخي هاد 16 غرام غنضيفو على لا فارين. ملي تنضيفو على لا فارين ضروري اننا نخلطوه ماشي ملقاو شي حاجه، لان لا فارين الا تخلطات مع ليفر شيميك، يعني مع الخماره هذه كتعطي واحد المفعول اللي هو متوازن. ولكن الا ضفنا ليفر شيميك دانكو مورا ما نديرو لا فارين، يعني وعاد درناها كلها بوحديتها، المفعول ديالها تجيكم جهه طالعه جهه هابطه، يعني ما كتمشيش في كاع، ما كتندمجش، يعني ما كتكونش بيان ميلونجي مع لو ميلونج ديالنا. شفتوا معايا بحال هكا. دابا غادي نضيفها. سمحوا لي نمسح باسكو جيم با البورديل، جيم با لو بلان دو طرافاي كومون سا ça me dérange. Voilà, donc maintenant ملي درنا la farine, je vais mélanger encore et encore. Voilà, comme ça, comme بحال هكا. انا شفت لو ميلونج ديالي مازال خاصو طحين، دونك غنزيد له الطحين من هنايا، وغادي نحصل على لو ميلونج لا تكستور ديالي اللي بغيت. وغادي نخلي انا نطرب صافي، غنطربو وغنوريكم لا تكستور ديالي. المهم كما شفتوا لا تكستور ديالي جات بحال هاد الشكل، يعني كتجي خفيفه بزاف. وانا دايوغ جيم بيان تكون لا تكستور خفيفه باش ما كتجيش مدقصه ليا لو غاطو ديالي، ما كيجيش خايب. دونك غادي ندير المسكوته ديالي، الكيكه الخليط ديالي في هنا كله غادي نكبو هنايا. من بعد ما دهنت اللاطه، يعني هاد اللاطه ديالي يعني دهنتها باش ندير فيها الخليط، وغادي نستف فيها لي بوم ديالي. المهم دابا غادي نستف هاد لي بوم هذا اللي انا وريت لكم. دونك هذه هي المرحله الثانيه اللي غادي نديرو، يعني غادي نستفو لي بوم ديالنا عاديه، هي غاتو 4 كار بلي بوم. هاد لي بوم بغيتو تاسلوهم، يعني سا ديبون، بغيتو تاسلوهم وتحطوهم مزيان، ما بغيتوش حتى هكا كيجيو زوينين. يعني غنستف انايا لي بوم ديالي كلهم بحال هاد الشكل، ونوريكم الكرومبل يعني كيفاش غادي نديرو الكرومبل. من بعد ما استفت لي بوم ديالي انايا جو بريفير ندير لي شويه ديال لو سكر، مالغري جو في فير يعني غادي نضيف عليه جو في راجوتي لو كرومبل او ديسو، مي جو بريفير كوميم ندير واحد شويه ديال السكر. انا استعملت سكر دو كان، يعني سكر القصبي، جاتي واحد شويه ديال لاكروسيونط من الفوق ما يجيش رطب. دونك ميتنا غادي ندوز باش نوريكم كي غنديروا الكرومبل من الفوق منه ان شاء الله. المهم كيف ما شفتوا انا معايا هنايا عندي هنايا الزبده اللي انايا درتها شويه في ميكروب باسكو فريمون كانت بارده. هي خاصها تكون بور بوماد، يعني خاصها تكون بحال بوماد، خاصها تكون في واحد تمبيراتور امبيونط، دونك ديال لا كويزين على درجه حراره المطبخ كما كيقولوا. وكاين هاد السكر سنيده اللي انا استعملت فقط هنايا 40 غرام. المهم خاص يكون قد السكر قد الزبده قد الطحين. حاجه كنديروا الطحين، دونك تنضيفوا ليه هاد الزبده هادي. هاد الزبده هادي خاصها تكون بوماد، خاصنا نديروا لها بحال الحرشه باش كنكونوا يكون واحد الحبيبات، يعني حبيبات يكون محبب. هو راه الزبده كتكون مخلطه مع الطحين، دونك
شفتو انا تري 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 مويلو، دونك فيه زبده بزاف. غنزيد ليه الطحين باش يشد لا تكستور ديالو، تشد مزيان هكا محبب. خاصو يجي بحال هاد الشكل باش كيتقرمل وكيشد راسو، تيعطي واحد المنظر، تيعطي واحد هذا زوين، واحد الاضافه زوينه. كما شفتوا بدا يشد معايا راسو. تزيدو شويه في الطحين، نخلطو غير بالاصابع، يعني جوست بهاد لي دوا هادو بالفوق، ما نديروش ماشي ندلكو. فوالا دابا غادي نضيف السكر. فوالا ما غاديش نخليه حلو بزاف، باسكو من بعد غادي نضيف ليه شويه السكر الثقيل، يعني السكر غلاس، باش ندير ليه لا ديكوراسيون. فوالا هكا مرمل تيجي رائع. دونك هاد لو كرومبل هو اللي غادي نضيفو على المسكوته ديالنا، على الكيكه، يعني لو غاتو 4 كار بالبوم، وغادي يعطينا داك الكرومبل لا كروسيون من الفوق. هادشي اللي كاين. وغادي نضيف ان شاء الله الغاتو ديالي. المهم انا غادي نضيف هذاك لو كرومبل ديالي فوق هذاك الغاتو باش يعطيها هذيك التقرميشه بحال هكا، وغيجي منظر زوين، وغيجي فيه داك النسمه ديال التفاح مع النسمه ديال الكرومبل اللي هو كروكون هكا. غادي يجي رائع، يجي زوين. ديجا جربتها با مال دو فوا، وكاع لي زانفيتي كيكونوا تري كونطون بهاد لا روسيت ملي تيذوقوها، والحمد لله. دونك انا غادي ندخلها دابا في الفران ان شاء الله. غادي ندخلها على درجه 180، وغادي نخليها تقريبا 21 دقيقه في الفران، لان الفران ديالي دغيا كيطيب بسرعه. وغادي نرجع نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. فوالا لي زامي، هذا هو الكيكه ديالنا، جات بحال هذا الشكل هذا. كما شفتوا لو كرومبل جا مكرومبلين نيت، جا زويون. وغادي ان شاء الله نحلوها وغادي نشوفوا النتيجه. فوالا لي زامي، هذه هي لو غاتو، هذا هو لو غاتو ديالنا، لو غاتو او بوم كرومبلي. دونك غادي ان شاء الله غادي ندير واحد اون توش دو شيف كما كيقولوا، اون توش دو شيف. وغادي نزيد سكر غلاس من الفوق باش تجي واحد المنظر، وداك لو كرومبل يجي زوين بزاف بزاف بزاف. شفتوا معايا درت سكر غلاس، سكر غلاسي درتو من الفوق باش يعطيني هذاك لو كرومبل مع سكر غلاس، يجي بحال الثلج، يجي واحد المنظر رائع بزاف. وهذا الشيء اللي كاين. دونك لا ديكوراسيون كتبقى على حسب، ممكن انكم تزيدوا معاها شويه ديال سكر غلاس مع القرفه باش يعطي واحد المنظر اللي هو زويون على حسب الذوق ديالكم. انا كنكتفي فقط سوفي هاد سكر غلاس، سا مسوفي لارجمون. دونك فوالا هذا هو الغاتو ديالي ديال اليوم. كما شفتوا معايا لو كرومبل كيفاش جا، ولا لو غاتو او بوم جاو زوينين، جاو متواتيين، جاو رائعين. المهم كنتمنى ان هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم، ولا كنت بغيتو نزيدكم بزاف ديال الوصفات ما تنساوش ديروا لي اللايك وواحد التعليق وجيم ان شاء الله. والناس ما مشتركينش يشتركوا. وهذه هي الوصفه ديال اليوم. كنتمنى انكم تكونوا مزيانين، وكنخليكم في موعد ان شاء الله في فيديو جديد على قناه انايس فلوغرز. بسلامه لي زامي ديالي.